السلام عليكم الاخوات، البنات، كلشي بخير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بغيت ندير معكم السمن، الطريقة ديال السمن. السمن راه معروف اللي كيدير السمن، غير المهم كل واحد وكيفاش تيديرو. انا بغيت ندير لكم السمن عادي والسمن بالزعتر، هو ساهل ما فيهش شي حاجة صعيبة. اولا هذا عندي انا كيلو ديال السمن، قسمته نص كيلو هنا ونص كيلو هنا، نص كيلو غنديرو عادي ونص كيلو بالزعتر. السمن بعد ملي كنجيبو الزبدة بلديه، ولا كان ديال وقت الربيع من الاحسن كتكون صفراء وكتجي زوينة احسن من الاخرى. نغسلها هكا، دابا انا غسلته، غير انا كيفاش تنوريكم. تنغسلوه بزاف وتنمعكوه وتنحيدو منه باش ما يبقاش فيه الريحة ديال اللبن، ما تبقاش فيه الريحة. الا بقات فيه الريحة ديال اللبن هو فاش كيخسر. نغسلو بحال هكا مزيان، نغسلو ونصفي هاد الماء ونخليه، كنبقى نغسلو ونعاودو ونعاودو حتى ما يبقاش فيه الريحة ديال كتبان الريحة ديال اللبن. هذا غنديرو مثلا هاد نص كيلو هذا غنديرو بالزعتر. عندي معلقه ديال الزعتر هنايا مدقوق، منقي ومدقوق ومغربل، ومعلقة ديال الملحة الحية، الملحة البلدية ماشي الملحة العادية باش كنطيبوا، الملحة البلدية. وغنزيد ليه شوية ديال الماء ناديني، شوية ديال الماء نخلطو فيه الملعقه بحال هكا، وندخل فيه هذاك الملحة والزعتر، ندخلها فيها مزيان. ندخلها ونخليه واحد ساعتين ولا 3 في هاد الملحة والزعتر. الزعتر هادي يبقى فيه مصوب، ولكن يبقى في الملحة والماء. تخليه واحد ساعتين ولا 3 بحال هكا، كتمعكيه مزيان، تخلطيه مزيان باش كيدخل فيه الملحة باش ما يخسرش. الا كان شوية الحال سخون كتديريها في الثلاجة تبرد شوية، ولا ديري الماء بارد باش ما تبقاش تذوب لك. دابا هذه حاله كنخلطها مزيان ونخليها في هاد الماء والملحه واحد ساعتين ولا 3، شحال ما خليتيها ما تخسر ما والو، مزيان تشرب. ومن بعد عاد باش نصفيها نديرها في القراعي ديالها. دابا هذه غنديروها غير هي بالملحه عادية، ما غنديرو فيه والو. هذا الا الحلوة اللي ما بغاش يدير الزعتر، ولكن الزعتر كيجي منسوم زوين. غنزيدو ليه تا هو الماء معدني، نزيدو ليه الماء وعاوتاني تا هو نخلطو مزيان حيت قاصحة. انا كنت دايرها في الثلاجة. والقريعات ديال الدجاج اللي عنده هذيك ديال الطين من الاحسن، الا كانت عندك هذيك الطنجيه ديال الطين من الاحسن. ما كانش نديرو قريعات ديال الدجاج، غير هما ما يبقاوش في بلايصه اللي فيها الشمس ولا فيها الضوء، ديرها في بلايصه اللي مظلمة. خليها في هذا الماء هذا والملحه. دابا من بعد ما داز الوقت ديال الترقيده ديال السمن غنصفيو هذا الماء نحيدوه. نحاولوا نقطروه من الماء باش ما يبقاش فيه بحال هكذا. ناخذوا القريعه ديالنا نديروا فيها البركة ديال السمينه، باقا ما ولات سمينه، باقا زبيده. دابا نحاولوا نقطروها من الماء. تنحاولوا بحال هكا نقطروها من الماء، نعمروها في القريعه ديالنا، نخليو لهاش الفراغ بيناتها، نحاولوا نورقوه على الزبدة باش تهبط. واخا نديرو معلقه ولا شي حاجة ونهبطوها ونسدو عليها. عاوتاني الاخرى نفس المشكل بحال بحال، راها ترقدات مزيان. بحال هكا. نقطروها من الماء. ودابا ها هي دي الزبيده ديالنا جمعناها باش تولي سمن. شهر ان شاء الله ما كاملش تبدا تعطينا النسمه ديال السمن وتولي سمن. والمهم نحاولوا باش ما نخليوش الخوا بيناتها، ونديروها في واحد البليصه اللي ما تكونش فيها الضوء ولا فيها الشعر، تكون بليصه مظلامه، بلاكار د الكوزينه. ان شاء الله بالصحة والراحه.